السلام عليكم. المية عندي يا جماعة نقص زي ما انتم شايفين القربة اهي. يعني دي على فترات كبيرة، يعني نقصت المية دي يعني مثلا أكتر من شهرين تلاتة ولا حاجة. المية فضلت تنقص لغاية ما وصلت المرحلة دي. معنى كده اللي فيه تسريب، بس تسريب بسيط يعني مش تسريب كبير، بدل يعني على فترات كبيرة. فأغلب المشاكل في موضوع التسريب ده من قوة الترموستات. فقوة الثرموستات دي تملي بتكون تحت الفلتر الهواء. زي ما انتم شايفين كده يا جماعة اهو، قوة الثرموستات في تسريب، وكمان التسريب نازل على حساس الكرنك. حساس الكرنك طبعا معروف مشاكله، ده ما بيخليش العربية تدور، او ده عامة اللي بيدي الاشارة للكمبيوتر اللي هي تبعت لشمعات الاشتعال. ده البلف يا جماعة بتاع الهواء ده، اللي لما بنغير مية جديدة يعني بناخد منه الهواء. دي قوة الثرموستات. مشاكلها كالآتي، يعني اللي حصلت معايا قبل كده مرة فتحت لقيتها مشرخة، رحت جايب واحدة استيراد. في من الجديد برضو، الجديد كويس. وساعات برضو قبل كده لقيت الجوان بتاعها متاكل، رحت طبعا طلعته وعملت سيليكون على الجوان اللي موجود. يعني شوية صيانات كده خفيفة، نظافة. وطبعا هنفك حساس الكرنك ده ننضفه طبعا معاه، ونحط مية جديدة، المية بتاعتنا. وبرضو عندنا موضوع الوصلة دي نبص عليها يا جماعة برضو كويس. الوصلة دي ساعات حصلت معايا قبل كده برضو ان الوصلة دي كانت بتجيب برضو مية، فبرضو نشيك عليها كويس. كده كده هتتفك. وبرضو نطمن على الوصلة دي يا جماعة، برضو نطمن على الوصلة دي برضو اللي هي مربوطة كويس، مفيش فيه اي تسريبات. وبرضو معانا الوصلة دي اللي فوق دي برضو نطمن عليها. والوصلة اللي تحت دي ساعات برضو بيحصل فيه تسريبات، برضو ناخد بالنا ممكن يبقى فيها تسريبات. يعني الصراحة على قد علمي هم دول الوصلات اللي بشوفهم، يعني ايه موضوع التسريبات منها. يعني هو ممكن يكون في حاجة تانية اهو، في وصلة تانية اهي برضو تحت، برضو نشيك عليها. موجودة اهي وصلة تحت اهي. ممكن برضو كل شيء جايز. تمام.
looks real.